بسم الله الرحمن الرحيم. أخوكم أبو سليمان من الجزائر. شهادة لله في حق الزمن الجميل دينار جزائري. أشهد الله عز وجل أنني بهذا البندول لقد شفيت بفضل الله عز وجل ثم بفضل دينار جزائري. الأم وكانت تعاني من آلام في الركبة مزمن. ثانيا ابن أختي وكان يعاني من الربو وتعافى بإذن الله عز وجل، وكذلك بنتها وكانت تعاني من الجيوب الأنفية والشخير والحمد لله تعافت. كذلك أيضا حالة للرقية، وكان الجن يصرخ ويستغيث، واليوم بإذن الله عز وجل في هذا الوقت المتأخر من الليل تمت رقية أخت لي كذلك كان بها مس، وكنا كلما نقرأ عليها القرآن لا يستجيب. أما اليوم وبفضل الله عز وجل لما مررت البندول على جسمها نطق بإذن الله عز وجل وصاح يصرخ، ولم يستطع مع هذا البندول صبرا. وأيضا حالة أخرى في نفس اليوم، يعني في هذه الليلة، أخت لي نزعت لها ضرسا وكانت تعاني من ألم حاد، ومررت بمجرد ما مررت عليها البندول في 5 دقائق زال الألم وذهبت تلك الحمى التي ألمت بها، والحمد لله. تحية للزمن الجميل دينار جزائري.